Unboxing. Alors j'ai reçu هذه من عند Vichy. C'est le nouveau produit ديالهم. Voilà, produits Vichy بزاف هايلين. ما تقدروش تيماجينيو شحال I'm excited. شحال عندي نستنى في هاد le colis. Donc j'ai reçu mes gummies تاع minceur, immunité, oh là là là, et تاع mes cheveux et tout. هادو اللي بزاف هايلين هاد les compléments. J'adore. شوفوا كومونديت stock هكذا suis à l'aise. Donc هامليك هادو تاع المناعه، ومن بعد نهضر لكم عليهم. Voilà, الحمد لله لحقوني. Voilà, شوفوا هذا تاع لازم عند ايكيا نشري هادو. اغلق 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 اغلق، خوك راح l'école وانت قعدت هنا تهبلني. استنى استنى استنى. واو. هاني هلا، وش ناكلو اليوم؟ واش طيبت لك ماما؟ واش طيبت لك؟ واش طيبت لك عمري؟ انا درت les légumes ب le riz ولحم وحطيت له ياكل. انا فاكي حطيت زين هكا بلي غنجقيتو عكس خوه تماما. كيما قالوا لي انا ما نقدرش نخليه يغنجق يوسخ الحالة et tout. الحالة تنقى دوك ويوسخ، بعد نجوز مسحه هنايا هو نغسلو خلاص c'est bon, c'est tout. صباحو. Alors حندير mes exercices اليوم في الدار، ما نروحش للجيم. عندي هاد الزغبوطه زغبوطه اي. Voilà, كملت كليت خلاص شبعت. دير معايا sport. خديت mes vitamines. C'est très important comme تشربوا des vitamines والله، مع واش رانا ناكلو ماشي كفاية et tout, donc il faut prendre des vitamines. غنجق الدنيا سكتو برك. المهم ندير في يوتيوب اليوم نخدم abs et j'essaie de ممكن ما نروحش للجيم، ندير شي exercices في الدار هكذا باش ما نعجزش ال sport، باش ما يعاودوش يحكموني les courbatures مدارة جديد ونعجز له. La dernière fois هلكت، خدمت legs day هلكت واحد السمانه وانا les courbatures. Make sure your back is flat on the ground when you look. شوف شوف شوف. عندنا واحد ABCs وعندنا واحد cars. Cars يحب طوموبيلات هذايا. تا اوبلا.